بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. ما شاء الله ما شاء الله وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. ما شاء الله بارك الله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله يا عيدي ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك ما شاء الله نست عليك يا شيخ. جيد جيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا
وكواكب ما شاء الله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه بارك الله في عمرك. أحسنت يا شيخ. بارك الله في صوتك. ما شاء الله تكبير تكبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء بسم الله الله الرحمن الرحيم ما شاء الله جميل جميل إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله. وكواعب أترابا ما شاء الله وكأسا دهاقا ما شاء الله ما شاء الله لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا
الله ما شاء الله عيدي ما شاء الله جيد ما شاء الله بارك الله في صوتك لا يسمعون فيها لغوا ولا سبحان الله جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ عيدي ما شاء الله أحسنت يا شيخ تكبير تكبير جيد جيد ما شاء الله يا عيدي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد عيدي ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا الله اكبر الله اكبر ما شاء الله الله إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ما شاء الله ما شاء الله جيد جيد احسنت يا شيخ احسنت جميل احسنت جميل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
ما شاء الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. لا في صوتك. لا ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ما شاء الله. بارك الله، بارك الله في حياتك. الله بارك الله في صوتك. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا أرسل الله إلينا في سبيل الله قمنا سيد الكون محمد سيد الكون محمد في سبيل الله قمنا لا شرقية لا غربية تكبير الله أكبر ما شاء الله جزاك غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله صدقت يا أخي لا ريب هذا الكلام صدقت. ألف لام ميم
صدق الله العظيم.